مرحبا بكم أعزائي وعزيزاتي طلاب السادس إعدادي بفيديو جديد من حلقات الإنشاء لمادة اللغة الإنكليزية للصف السادس الإعدادي. وبهذا الفيديو راح نناقش أحد الإنشاءات الخاصة بالوحدة الرابعة A bad day، واللي هي لازم نسويها على شكل إيميل، وراح نستخدم الطريقة اللي تعلمناها في الفيديوهات السابقة اللي سميناها Full Your Brain، واللي هي طريقة paraphrasing، وهي تكوين ترجمة باللغة الإنجليزية للنص الأصلي حتى نستفاد منه بوقت الامتحان في حال نسينا أي كلمة جملة أو نص وعوضنا من الترجمة بها وضمن الدرجة الكاملة إن شاء الله. نبدأ الإنشاء وهو عبارة عن إيميل. التايتل مهم، هي درجة bad day. Dear مازن هي الجريتنج، بعدين نجي للانترودكشن اللي هي جزء من أجزاء الإيميل هذا، واللي هي أيضا متبعة بكتابة أي إنشاء إيميل أو رسالة أو كذا. I'm sorry I didn't meet you last Saturday because I had a terrible day. I wish I had stayed in bed. أعتذر لأنه ما التقيت بك السبت الفات لأن يومي كان جدا سيء terrible. I wish I had stayed in bed. أتمنى لو كنت ما طالع أو كنت بقيت في مالتي الفراش. ترجمتها I apologize. I didn't see you last week as I had a very bad day. I wish I had remained at home. I apologize. I'm sorry. نفسها لا راحت منك. I'm sorry. I apologize. I didn't meet. I didn't see last Saturday. خالهاني last week. Because as I had very bad day, terrible day. I wish I had stayed here, remained at home in bed. فراش معناها الفراش بالبيت، معناها أتمنى لو باقي بالبيت. Firstly جينا للبودي مالت الإيميل هذا واللي هو البارت الثاني من الإيميل. Firstly أولا بداية مثلا firstly I woke up، استيقظت in the morning with a flu، عندي نشلة and couldn't get up easily، ما قدرت أطلع من الفراش أو أقوم من الفراش بسهولة. I started when it started when I opened my eyes. طبعا woke up معناها opening your eyes، تفتح عيونك، هي هاي waking up. I woke up, opened my eyes. That day طبعا هذا الصباح أو هذا اليوم ذاك اليوم with a cold هو يعني لزمة برد and could hardly leave my bed. وبصراحة أو استطعت بصعوبة hardly leave my bed، يعني أنا قايل إنه مو بسهولة غادرت الفراش، صعوبة. أنا could hardly leave my bed. فهنا get up معناها leaving your bed، يعني تقوم من الفراش هي هاي getting up. leave my bed هي نفسها. After that I checked the time. بعده شفت الساعة وشفت الوقت. realized أدركت that I had overslept، وأدركت إنه أني نمت فترة طويلة. slept overslept. Then I looked at the clock. بعده مثل ما نشوف الترجمة هنا after then I checked يعني باوعت على clock على الساعة الجدارية and knew that I was late، وعرفت إنه أنا تأخرت. نجي على البارت الجديد أو على الجزء من البودي الآخر اللي هو as I had a meeting with my manager. بما أنه as I had a meeting كان عندي اجتماع with my manager with المدير. I called him، اتصلت به to apologize لأعتذر and ask him to delay it، أطلب منه ask him to delay تأخير الاجتماع شوية. it هي عايدة على الميتينج. طيب الترجمة هنا كاتب since I had an appointment with my manager. بما أنه أنا كان عندي أيضا since was نفس الشيء هنا I had an appointment with my manager. I phoned him to say sorry and tell him to postpone it. postpone هي تأجيل delay تأخير نفس الموضوع.
هنا as والsince هنا نشوف ان باستخدامات هوايه استخدمناها باليونت الاول في الربط بين الباست سمبل والباست كونتينوس، وهنا ايضا استخدمناها لكن بمعنى اخر as بما انه since هم بما انه بس هي منذ وتجي بمعاني اخرى للربط. طيب نجي على الجملة الأخرى في البودي. I went to my car. طيب رحت الكار مالتي السيارة and found وجدت the street closed. الشارع لقيته مسدود due بالسبب a police investigation into a robbery. بالتحقيق البوليس مسوي على robbery فد سطو أو عملية سرقة that happened earlier in the morning اللي حصلت بالصباح الباكر. طيب الترجمة قايل يعني I ran to my vehicle. vehicle هي الكار نفسها مركبة. went run نقدر نقول went ذهبت run بشكل مستعجل ركضت الكار لأني كان عندي meeting مع المدير. but I learned found عرفت أو وجدت found or learned هي عرفت that the area was on a lockdown. the area هي الستريت نفسها المنطقة أو الستريت was on a lockdown. كانت شنو closed يعني اللوك داون مثل ما هسه نسمع دائما بالاخبار اللوك داون كوارنتين كيرفيو هاي كلها معناها مغلقه المنطقه محظوره من السيارات ما حد يمشي بيها فاللوك داون for a police interrogation into a crime that had occurred at night. occurred و happened هاي هم شفناها بالformal informal language. happened قلنا نستخدمها بالinformal. occurred تستخدم بالformal واثنيناتهم معناها حدث. interrogation والinvestigation هي نفسها تحقيق. إذا راحت investigation نقدر نستخدم الكلمة الأخرى. closed نقدر نقول on the lockdown. تمام؟ فهذا هو الترجمة لهذا الجزء من البودي. I got out طلعت من السيارة. I got out running to the main street ركضت للشارع الرئيسي and got a taxi وأخذت تاكسي. هنا ترجمة I left غادرت السيارة. jogged هرولت run ركضت jogged هرولت to the taxi area واللي هي اسمها taxi rank يعني منطقة التاكسيات موقف التاكسيات. and took a cab. took a cab معناها أخذت تاكسي. taxi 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 هي البريتش الكاب هي الأمريكان بس معناها هي تاكسي. طيب البدي خلص هنا اجينا للفاينل part اللي هو الكونكلوجن. finally I arrived at work 1 hour later وصلت للعمل 1 hour later متأخر ساعة أو بعد ساعة من بدء العمل. and I knew that the manager had fired me وعرفت إنه المدير طردني المدير أقالني من العمل مالتي. سبب طبعا التأخير وعدم مواظبتي على وقت أو عدم وصولي في الوقت المناسب بعد ما طلبت التأجيل من المدير. فبالترجمة كانت last but not least finally هي نفسها هذه. I reached my office وصلت للأوفيس نفسها arrived at work معناها وصلت للمكتب. an hour later an hour late 1 hour later or an hour late نفسها. and I learned عرفت knew عرفت نفسها that the boss manager who boss had fired me had sacked me طبعا أقالني sack gave me the sack. تمام. وبالنهاية عندي ال goodbye best wishes السندر name هو علي لأنه مازن هو صديقي يعني كاتب فقط الفيرست نيم مالي لأنه يعتبر العلاقة صداقة فما يحتاج أكتب الفول نيم مالتي. هذا الإيميل هو إيميل يعتبر نموذجي. عدد الكلمات لا تتجاوز 120 كلمة ومثل ما قلنا في فيديوهات سابقة إنه هذا راح يساعدني أستذكر وأكفر كل المطالب وأوصل الإنشاء لعدد الكلمات المطلوبة من غير ما أثر على القواعد من غير ما أثر على المعنى باستخدام كلمات من الترجمة في النص الأصلي في حال نسيت أي كلمة. واللي ما شايف الفيديوهات السابقة يقدر يرجع لها على قناتنا على اليوتيوب
واللي يريد ملفات الانشاءات على شكل PDF راح يلقاها ايضا بقناتي على انستغرام، واللي تقدرون تلقوها بهذا المنشور ان شاء الله. اتمنى لكم التوفيق، اشوفكم في فيديوهات جايه، مع السلامه.